مرحبا بكم في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. Donc كما قريتوا في العنوان لتحت، اليوم ان شاء الله جيت نهضر لكم donc rapidement، يعني بسرعه، على les giveaways او المسابقات donc اللي كيديروا les pages في الانستغرام والفيسبوك. Donc هاد les pages اللي كيديروا، انا زعما ما كنهضرش على، باش نشرحوا يعني من الاول، ما كنهضرش على دوك المسابقات والناس اللي كيقول لك كيفاش تربح 1000 درهم في 5 دقائق وداك الشيء، وتفرج في الاعلانات وغتحصل على الدولارات وداك الشيء. Non، انا ماشي الغرض ديالنا من هذا الفيديو. Donc هذا كنهضر على les giveaways، كما قلت لكم، المسابقات اللي كيربحوكم des cadeaux والمنتجات اللي كيكونوا فابور. Alors هادو كيكونوا في الانستغرام والفيسبوك على العموم، كيديروهم كما قلت لكم des pages او صفحات ديال واحد les marques، اللي كيكون الغرض مور هذه المسابقة هو انه يجيبوا المتابعين جداد ويجمعوا les likes اكثر على les posts. Donc كما قلت لكم كيكونوا في الفيسبوك. انا حطيت لكم بعض الامثلة هنا باش تعرفوني علاش تنهضر. وكما قلت لكم كتكون مسابقة كيحطوا بعض الشروط اللي كيكونوا اغلبية بساط، انكم ديروا لهم like ال post، ابوناو معاهم، ومثلا كيقول لك طاغي واحد الصديق ديالك او جوج الاصدقاء، بعض المرة حتى ثلاثة على حسب، وصافي. وكيكون واحد tirage au sort، donc واحد النهار اللي كيعلنوا فيه على الفائزين. وكما دابا الاغلبية غيلاحظ مؤخرا، ملي كانوا يعني الفريق الوطني يعني في قطر لعب، donc بزاف ديال les pages كانوا حتى des pâtisseries، بزاف ديال، يعني بزاف، ماشي غير بالضبط les marques اللي كيديروا مثلا المكياج ولا كيديروا اللباس ولا هذا، حتى هما كانوا دايرين بحال هاد المسابقات، وكيقولوا مثلا الى ربح المغرب هذا النهار غادي نربحوا واحد 10 الناس مثلا واحد boîte chocolat، ولا كما قلت لكم بزاف بزاف. انا نخليكم بعض الروابط لتحت اللي تقدروا تكليكيو عليهم ويدخلوكم نيشان باش تشوفوا. Donc هاد القضية كما قلت لكم زعما مزيانه وفي نفس الوقت سهله، وهكا كتقدروا تربحوا. يعني bien sûr هي كطونتي la chance فيها كما كنقولوا، يعني على حسب الزهر ديالك. بعض المرات كيكونوا فيها 10 الناس، بعض المرة خمسة، بعض المرة جوج، كل مرة شحال، على حسب هما شحال كيحدوا. و des fois كتكون شي collaboration entre مثلا شي youtubeuse وشي page ولا هذا. Donc كما قلت لكم الغرض منهم هما كيبغيو انهم يجيبوا les likes، donc les j'aime les pages و les abonnés جداد. Donc انت ملي كطاكي داك صاحبك ولا صاحبتك، donc راه تا هو كيتابونا معاهم في ديك la page. وكما قلت لكم الى يعني طلع لك الزهر وربحتي معاهم، donc كتاخذ des produits gratuits اللي كيوصلك حتى لباب الدار وما كتخلص حتى شي حاجه. Donc هذه طريقه من بعض الطرق ان كيفاش يعني الواحد يعني يحصل على هاد المنتجات يعني فابور. Bien sûr راه ما كتخلص حتى شي حاجة فيهم. و des fois كيديروا حتى les salons وكيديروا حتى يعني مثلا اللي كيديروا داكشي ديال اللازير، l'épilation complète وداكشي، حتى هما des fois كيديروها. ومي كتربح مثلا كيعطيوك واحد séance ديال soin de visage ولا séance ديال l'épilation complète. Donc بزاف كما قلت لكم كيكون عندك الاختيارات. وهادو كما قلت لكم، نرجع نقولها، كيكونوا في الانستغرام والفيسبوك، والشروط اللي كيكونوا بزاف. Donc هذه غير entre parenthèses وصافي، حليناها. Donc هذا في الاول. Alors donc المثال اللي غادي نعطيكم بحال هاد ال calendrier de l'avent اللي كتجي بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا. Voilà، donc voilà، كتجي بحال هكا كما كتلاحظوا. Donc هذه ال valeur ديالها 700 درهم، donc 700 درهم باش كيبيعوها Yves Rocher في le site ديالهم حتى في هذا. وكتكون édition limitée، يعني ما كتكونش العام كامل، كتكون غير في هذه الوقيته كما كتلاحظوا. Donc هذه كانوا حتى هما دايرين giveaway، donc تقدروا تاخذوها gratuit. Donc bien sûr الا طلعتوا في ال tirage au sort طلعت السمية ديالكم، وكما قلت لكم كطونتيو la chance، donc كتجربوا الحظ ديالكم. كتجي على هذا الشكل، وها نتوما les produits. Donc انا راه نخلي لكم la vidéo فيها les produits بالتفاصيل. كما كتلاحظوا ها نتوما شحال ديال les produits كتربحوا فيها. وكاين اللي كيكون يعني ال format بحال هكا، وكاين اللي كتكون ال format العادية كما كتلاحظوا. Donc فيها بزاف ديال les produits، هانتوما rouge à lèvres، donc هذا top coat pailleté، donc les gels douche، les crèmes. Donc كما قلت لكم انا غادي نخلي لكم la vidéo. Donc mascara على هذا الشكل هذا، هذا ماسك، كاين حتى pour les cheveux، pour le visage. هانتوما كاينين بزاف ديال les produits، baume à lèvres اللي كيجي على هذا الشكل هذا. وكما قلت لكم راه حتى هذه كانوا دايرين، يعني هانتوما نعاود نصورها لكم. Gratuit. Donc الا طلعتي في ال jeu de concours، وكما قلت لكم راه كيصيفطوها لكم حتى للدار gratuit، ما كتخلصوا لا transport لا حتى شي حاجه. ملي كطلع سميتك في tirage au sort، كتعطيهم غير السميه، الكنية و l'adresse و numéro التليفون، وهما après une semaine ولا 2 semaines كاع ال maximum كيصيفطوها لك حتى لباب الدار، باش هكا حتى نتايا كتبارطاجي في les stories ديالك. وكما قلت لكم، هما الغرض غير يجمعوا les abonnés ويزيدوا les likes. Donc هذه من جهه. من جهة اخرى غنجي نهضر لكم donc على شنو خديت من عندهم نيت. Alors الصراحة خديت حتى حوايج اخرين، الصراحة حليتهم déjà. Donc كاين هذا ال glow، هذا تا هو édition limitée، لا لاحظتوا. Donc هما داروا هاد العام هاد ال design على هاد الشكل هذا. Donc هاد ال glow highlighter pour le visage ou pour décolleté، donc يدير حتى في العنق هذا باش كيعطي داك ال brillant زعما مع ال fond de teint ولا ال BB crème اللي كديرو. Donc هذا كان édition limitée، هذا je pense داير شي 40 درهم ديال ال format الصغيرة ديالو. Donc aussi هاد ال BB crème pour peau parfaite. صراحة انا اول مرة كنستعمل من عندهم هاد les BB crème وداكشي. Normalement كناخذ من عندهم غير les crèmes و les gels douche وشوية ديال الميك اب مرة مره. اول مرة غادي هذا خديت ال médium، فيه يمكن هو جوج اللي كيجي كما كتلاحظوا على هذا الشكل هذا، داك بيبر هذا. وكانوا دايرين هذا الشهر برومو ديال moins 50% على le site وحتى في ال magasin. وحتى les parfums، خديت بارفان نوري لكم pour homme، وهذا ال rouge à lèvres اللي كيجي على هذا الشكل هذا، نحلو معكم. Donc اللي كيجي بحال هكا. Donc عطاني انا نختار la couleur. Donc انا من خديت البارفان مع هذا كان عندي donc هذا gratuit وهذا gratuit و la trousse حتى هي gratuite. Donc هادو كاملين خديتهم gratuit. هذا donc كما كتلاحظوا فيه حتى la brosse pour les sourcils، كما كتلاحظوا على هذا الشكل هذا، حتى هو فيه les couleurs. Donc crayon sourcils كيجي على هذا الشكل. وكما قلت لكم pour ال rouge à lèvres كان gratuit، كيعطيوكم تختاروا زعما اين واحد بغيتو. وهاد la trousse اللي كتجي على هذا الشكل زينة فيها حتى هي هذا الشكل. هما كما قلت لكم، و déjà كنت حطيت la vidéo العام اللي فات في هاد الوقيته نيت، هما déjà ملي كيقرب يعني ال fin d'année فراهما ديما كيديروا هاد يعني بحال هكا des trucs وهذا، وكيبدلوا حتى ال design ديال les produits. Donc كتجي على هذا الشكل هذا، حتى هي كتاخذوها gratuit à l'achat à partir من 250 درهم. Donc ملي كتشريو اكثر من 250 درهم ولا حد 250 درهم كتاخذوا هاد les 3 gratuits كما قلت لكم. ما عرفتش انا واش باقا l'offre valable دابا، و normalement تكون باقا في هاد le mois ديال ديسمبر. وكتكون une carte fidélité déjà اللي كتجمعوا فيها les points، وحتى هي كتعطيكم d'autres avantages بحال في l'anniversaire ديالكم، بحال ملي كيكون شي اعياد ولا شي حاجه، فانتوما كتستافدوا بزاف ديال les avantages. وانا déjà هذه يمكن المرة الثانية ولا الثالثة اللي كنهضر لكم على la marque ديال Yves Rocher، حيت كتجيني une marque اللي فيها des produits مزيانين و le prix correct. يعني ما كنقولوا دابا les prix راه augmenta في كلشي، اي حاجة راه تزادت، غير les gels douche راه زادوا في les prix ديالهم، تقريبا زادوا في كلشي. غير هو c'est normal حيت كلشي زاد في الاثمنه مع هاد الازمة وهذا، ولكن مقارنة مع ال marché، وهما باش كيعجبوك بهاد les avantages اللي كيعطيوك. Donc هاد les cadeaux اللي كتاخذوا les achats، فانتم كتستافدوا مثلا كما قلت لكم des trousses اللي كيكونوا بحال هكا، ومثلا des trucs ديال ميك اب اللي كيكونوا بحال هكا gratuits. علاش لا؟ الواحد غادي يشري. وهادشي اللي كاين. Donc غادي نخلي لكم تكملوا la vidéo حتى الاخر باش تشوفوا كما قلت لكم pour ال calendrier de l'avent، باش غادي نوريكم كيفاش وصلتني. غنكون خليت لكم partie في الاول وغادي تكملوا باش تشوفوا يعني كيفاش وصلتني ومن حليتها وكل شيء ب les détails. Donc بقاو حتى الاخر ديال la vidéo. كنتمنى منكم تشجيعات، الناس الجداد اللي التحقوا بيا يتابوناو ويفعلوا الجرس ويخليو لنا شي commentaire، وحتى نتوما بارطاجيو هاد la vidéo. وكنتمنى انكم تفاعلوا معايا اكثر اكثر في les vidéos، حيت راه vraiment راه كنديروا مجهود، وعاد plus ال montage كما كنقول لكم دائما. Donc شوية ديال التشجيع من عندكم باش حتى انا تشجعوني انني نزيد ندير لكم des vidéos اكثر واكثر. و donc هادشي اللي كاين، تهلاو ليا في راسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. Donc اليوم جيت نبارطاجي معكم donc شنو وصلني من عند Yves Rocher و les produits اللي خديت حتى هما. Donc كما كتلاحظوا هاد ال calendrier اللي كتجي على هاد الشكل هذا. Donc هذه فنه، كتكون édition limitée، c'est-à-dire كيديروها في واحد الوقيته، surtout دابا كيديروها في fin d'année، في الاخر ديال العام، و après صافي تيحيدوها. كما كتلاحظوا كتجي على هذا الشكل هذا، و les couleurs فيها كما كتلاحظوا فنين، وكتحلوها على هذا الشكل. Voilà، كما كتلاحظوا، voilà et voilà، Christmas night، la nuit de Noël. وهنايا هادو les produits كاملين اللي كاينين هنا. و donc كل نهار كتبداو من، donc كما كتلاحظوا بالارقام، donc عندنا رقم 1 هنايا، donc ملي كتبداو حتى donc اخر رقم يمكن 24. Voilà، donc هو 24، donc غير هنايا مقلوب. Voilà، donc 24 ها هو. و donc كل نهار كتاخذوا حاجة وحده، donc كتحلوا boîte، كتبداو كما قلت لكم من 1 حتى ل 24، كل نهار كتلقاو produit. Donc نفتحهم معكم باش هكا تشوفوا. بحال مثلا عندنا هنايا رقم 1، donc voilà شنو عندنا فيه. Et voilà، كما كتلاحظوا هانتوما، donc عندنا masque mousse à la camomille bio، كيجي على هذا الشكل. ونحل معاكم، donc عندنا هنايا جوج. Voilà، donc voilà، alors يمكن هذا كريم، voilà crème، كما كتلاحظوا هذا باللوز. كما كتلاحظوا راه كيكون فيهم 30 ml، donc ماشي كبار بزاف. وهادو كاملين كل حاجة وشنو فيها نشوفوا كذلك. Donc نشوفوا، alors عندنا 4، شوفوا 4 كما كتلاحظوا هذاك بيبر عليهم. ولا جاكم شي صداع ولا شي حاجة، كما كنقول لكم كاينين les travaux حدانا. Voilà، donc هذا، alors نقرب لكم l'eau micellaire. Donc كان عندي هذا الكبير ديالو كما كتلاحظوا، peau normale à mixte، عندي الكبير ديالو غزال هذا واللي زوين فيه. Donc عندنا رقم 3، عاد بان ليا donc مخشي هنايا. Voilà، donc نحلوه حتى هو. Donc تا هو يمكن كريم، حيت انا عندي بحال هذا. Alors هذا بال karité كما كتلاحظوا كيجي على هذا الشكل. Je pense هو فيه يكون فيه هذا ما كاملش يمكن 30، تا هو 30 كما كتلاحظوا. هذا pour la peau extra sèche، زوين حتى هذا عندي. Donc هذا sous la douche كديروه كما كتلاحظوا. Donc هنايا كتكتشفوا بزاف ديال les produits كاملين. عندنا 5 اللي جاي هنايا، هانتوما. وهنايا voilà كيكتبوا لكم يعني بجوج اللغات، l'anglais وال français. De l'huile de jojoba bio pour les cheveux، des cheveux réparés jusqu'à pointe، jusqu'aux pointes. Donc غيكون شي شامبوان يمكن ولا شي démêleur، ما كيعطوك بحال des indices. Alors voilà كيما قلت لكم، shampoing baume pour les cheveux abîmés sans sulfate. الا كنتو intéressés كملوا معايا la vidéo نشوفوا. Donc ça، alors une formule végane à l'huile de camélia pour des lèvres hautes en couleur. Donc هذا غيكون rouge à lèvres. Voilà، donc باينة غيكون rouge à lèvres. هانتوما هذا donc كبيبر، ها la référence ديالو. نشوفو alors 7، شوفوا 7 شنو عندنا فيها، نقراو حتى هنايا. Voilà، alors les sensations réconfortantes des doux parfums d'amande. Alors هذا شي ريحه. Non، هذا bain douche. Voilà، bain douche كما كتلاحظوا، وهادو ديما كيكونوا édition limitée كما قلت لكم. شو 8 حلينا donc نحلو كلشي نشوفو معاكم. Alors 8 un gel nettoyant، هذا je pense عندي الكبير ديالو كانوا عطاوه ليا حتى هو peau normale à mixte. نزيدو مازال شوفو 9، شوفو 9. شنو هادي؟ Je pense mascara. Non، ماشي mascara. Top coat. Top coat ب les paillettes كما كتلاحظوا. خصنا نجربو لو مازال. Alors gel douche. Non، هذا ماشي gel douche. Donc هذا vinaigre de rinçage، donc الخل ديال التشلال. Donc هذا je pense كما كتلاحظوا. Alors donc باش ما نطولش عليكم la vidéo تجي طويلة بزاف، نمشيو لاخر produit عندنا 24. Oups، نشوفوا حيت كنصور بيد وكنخدم بيد. Voilà mascara. Donc voilà intense كما كتلاحظوا، حتى هي كتكون نفس الشكل يعني اللي دايرين هما نفس ال design. نتوما la référence ديالها. و donc voilà كما قلت لكم، الا كنتو intéressés غنخلي لكم le site ديالهم و la page انستغرام فيسبوك في la barre d'infos. ما تنساوش تشيكيو la barre d'infos صندوق الوصف. Donc هي ديك البوطونه اللي كتلقاو حدا العنوان، كتبركو غير على العنوان كتعطيكم المعلومات، راه ديما كنكتب فيها. وكما قلت لكم حاجة مزيونه زعما الصراحة كتكون هكا. تقدروا يعني كيديروا des jeux concours، donc تقدروا تشاركوا فيهم وتونطيو la chance ديالكم انكم تربحوها. Sinon تقدروا تشريوها كما قلت لكم تقريبا الا بقيت عاقلة دايرة واحد 700 درهم، كتاخذوها و chaque jour كتحلوا une boîte وكتهديو لراسكم cadeau يعني في هذا le mois ديال ديسمبر قبل ال fin d'année. وكما قلت لكم كتكون édition limitée، donc راه ما كتكونش ديما disponible غير في هذه الوقيته وعلى حسب le stock ديالهم. وهكا الا وصلتني ال colis يعني قبل ما نحط هاد la vidéo غنصورها لكم حتى هي ونوريكم les produits اللي خديت مع les cadeaux اللي صيفطوا ليا، surtout هاد الشهر كان l'anniversaire ديالي، donc غيصيفطوا ليا ال cadeau د l'anniversaire plus les cadeaux اللي دايرين هاد le mois. Donc عندكم بزاف les avantages مع Yves Rocher، كتجمعوا les points donc وكتربحوا chaque mois des cadeaux à l'achat يعني ديال 150 ولا 250 درهم على حسب هما شنو دايرين كل شهر كيبدلوا. وهادشي اللي كاين، تهلاو ليا في راسكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. وكما قلت لكم الى وصلتني la commande بكري donc غادي نخلي لكم la partie هنايا.